قدرة بشرية هائلة، قدرة بشرية هائلة، وليس فقط نووي. الكثير يختصر الجيش الباكستاني في القدرات النووية، وربما على عكس الشركات السعودية والتركية الدفاعية التي هي معروفة، القليل يعرف هذه الشركات الدفاعية الباكستانية، خاصة هذه الشركة شركة باك التي تصنع مقاتلة GF-17 بالتشارك مع الصين. على عكس ربما الجيش السعودي والتركي الذي هو يستخدم معايير الناتو ويستخدم أسلحة أمريكية غربية بشكل أساسي. باكستان تستخدم أيضا لفترة معينة بعض الأسلحة والمعدات الغربية، لكن بدأت تميل أكثر إلى الصين. هذه ربما ميزة، الوصول أيضا إلى التكنولوجيا الصينية عبر مشاريع مشتركة وعبر قطع غيار سيوفر بديل أيضا لهذا التحالف، لأنه تعرف أن المعارك والحروب الحديثة أثبتت الحاجة الملحة للأسلحة الفعالة الغير مكلفة، خاصة صحيح. في الحروب الطويلة مثل المسيرات، يعني على كانت أكثر أو تحدثت أكبر. عن المسيرات، سأعطيك مثال نايف. مقاتلة GF-17 التي أثبتت قدراتها في الحرب الهندية الباكستانية الأخيرة. هذه المقاتلة يتجاوز ثمنها وتصنع في باكستان 25 مليون دولار. هذا ثمن أحيانا يقل عن مسيرة ثقيلة أمريكية، مقاتلة يقل ثمنها عن مسيرة أمريكية. طبعا المسيرة الأمريكية تصل ل 200 مليون دولار على الأرجح. إذا تحدثنا على MQ-9 نحن نتحدث أقل شيء 30 مليون دولار بدون